كانت امورنا حيل تعبانة، فزوجي راتبه محدود وما يكفي، وعندي اطفال اثنين وبيت، وتعرف المسؤولية والصرف. فاشتغلت عامله 3 سنوات بالحصوه، وعانيت هواية بالهاي 3 سنوات. اجي من اسكندرية للحصوه، من الحصوه لاسكندريه، تدري حار وتعب، وانا تعرفون يعني مرة، والمرة يعني من الصعب تتحمل مثل الرجل. فعانيت هواي معاناة. فدخلت مركز تدريب، بقينا شهرين، فاستفادينا بعد أكثر. ففكرت أفتح مشروع ببيتي ويم أطفالي ويم زوجي، فزوجي يعني ساعدني بهذا الشيء والحمد لله. فأحب يعني أطور نفسي، وأحب يعني أستفاد بعد أكثر. وتشوفون هاي منطقتنا هسه تطلعون وتشوفوها، الزبائن يعني معدودة، ومو ذاك اللي دخل القوي اللي يجيني باليوم. أكيد زوجي ساعدني، وهو اللي بدأ وياي وخلاني يعني أدلل الصالون وساعدني لحد ما يعني وقفت واشتغلت. فبديت أشتغل يعني أساعد زوجي ويستفادون أطفالي، لأن الراتب ما يكفي. فبديت أشتغل والحمد لله. يعني استفاديت هواية من الدورات اللي هناك، هواية احنا يعني استفادينا وفدناهم. يعني أتمنى أني أنعرف وزبائن تجيني بكثرة، وأتمنى أطلع من البيت على إمكانيتي بمكان مزدحم وبنص السوق، يعني وتصير لي شهرة وسمعة بالمكان اللي أفتح بيه الصالون أنا.